بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلابنا. اليوم إن شاء الله حنشرح الكاف تراك اللي هي الجروب الثالث من الريسبيراتوري سيستم، لذلك حضر الورقة والقلم وبلش معايا. قبل كل إشي وأول إشي حنتعرف على الكاف وكيف الميكانيزم تبعها. القحة هي وسيلة دفاع يستخدمها الجسم تيطرد بعض المواد الضارة يلي سببت له تهيج. بصورة أدق مثل ما تلاحظون بالصورة الفوق إنه أنا عندي الرئة، اللنج، واضح، تحتوي على ممرات هوائية. الممرات الهوائية أنا أقصد بها الشعب الهوائية وكذلك القصبات الهوائية. هذه الممرات الهوائية في داخلها تكون خلايا. هذه الخلايا تفرز مادة مخاطية تغطي بها الممرات الهوائية تحميها. واضح؟ بنفس الوقت انه هذه الممرات الهوائية تحتوي على مستقبلات سعال، فمن نستنشق اي اشي محفز مثل الغبار اوكي والعطر وغيره، هذه مستقبلات السعال تعرف انه اجاها خطار. واضح؟ يعني حتتعرف مستقبلات السعال على الدخيل يلي اجاها من غبار وغيره. هذا الغبار وغيره يعلق بالمخاط المبطن للممرات الهوائية، فهذه المستقبلات حترسل إشارة للبرين. واضح؟ البرين اللي هو الدماغ. هذا الدماغ بينه مناطق اسمها الكاف سنتر. واضح؟ بشكل أدق أنه مواقع الكاف سنتر في النخاع المستطيل في جذع الدماغ. فمن استنشقنا اشي غلط ودخلت جزيئات الغبار الى داخل الممرات الهوائية، حترسل اللانج بواسطة الافرنت نيرف والافرنت نيرف، يعني الاعصاب الصادرة والاعصاب الواردة، اشارة وين؟ للبرين. حتى شو يسوي هذا البرين؟ يرجع يرسل إشارة لعضلات الصدر والبطن حتى ياخذ نفس عميق بسرعة وبقوة تصير القحة. هذا السعال أو القحة راح يظل يدفع بالداخل من جزيئات غبار وغيره لخارج الممرات الهوائية، فكل قحة حتدفع جزيئات الغبار هذه يوش يوش تتوصلها إلى خارج الممرات الهوائية وتطلعها. هذه هي عملية القحة. في بعض الأحيان القحة ما بتكون لحالها، لا بتكون مصحوبة ببلغم. واضح؟ يعني تكون قحة وياها بلغم. هذا البلغم كيف حيتكون وإيش هو؟ أنا قلت سابقا أنه موجود خلايا في الممرات الهوائية. هذه الخلايا وظيفتها أنه تفرز مادة مخاطية قليلة تتغطي بها الممرات الهوائية وتحميها. فمن تتحفز هذه الخلايا نتيجة التدخين أو حتى ملوثات الهواء من غبار وعطور وغيرها، أو حتى بها التهابات، راح تظل تفرز هذه الخلايا مخاط تحمي بينه الممرات الهوائية بأكثر قدر ممكن. واضح؟ فمن تظل تفرز راح يتجمع هذه المادة المخاطية وتكون لي البلغم. واضح؟ قد تكون نسبة البلغم متفاوتة، يعني إما تكون نسبته قليلة أو قد تكون نسبته كثيرة. هسه من الشرح هذا بعد ما تعرفنا على البلغم والقحة، اكتشفت انه القحة هي نوعين، اما تكون سعال جاف، هذا يكون ما بينه بلغم وما في خرخشة في الصدر، او قد يكون سعال رطب، هذا يكون مصحوب ببلغم وهماتين تكون موجودة خرخشة في الصدر. يعني صار عندي نوعين من السعال. راح اسمعكم السعال الجاف وبعده اسمعكم السعال الرطب. بداية تعالوا نسمع السعال الجاف. هذا يلي سمعتوه هو السعال الجاف، dry cough. سببه أما يكون viral infection، يعني سبب أو عدوى فيروسية، أو بيكون بسبب تحسسي، يعني تحسسك من عطور غبار، أو حتى في بعض فصول السنة بسبب حبوب اللقاح. واضح؟ إيش الميكانيزم of action تبع الدراي كوف؟ واضح؟ سبق أن قلت أنه أكو مناطق بالدماغ اسمها الكوف سنتر. الرئة ترسل إشارة للكاف سنتر الموجودة بالدماغ، حتى الدماغ يرسل إشارة لعضلات الصدر والبطن تتقلص وتسوي لي عملية القحة. علاجات القحة الجافة راح تقلل نشاط مركز السعال هذه اللي موجودة في الدماغ اللي هي الكاف سنتر، فتمنع القحة، راح تمنعها نهائيا. لذلك ممنوع ثم ممنوع نعطيها لأصحاب اللي عندهم بلغم. ليش؟ لأنه هذه العلاجات راح تمنع القحة نهائيا، فالبلغم يحتاج قحة تطلعه، وإذا ما في قحة البلغم راح يبقى متراكم ويسوي لي مشاكل في الصدر. واضح؟ هذا هو الميكانيزم اوف اكشن تبع الدراي كوف.
الدراي كوف اللي هي السعال الجاف بيكون على نوعين. أما ناركوتيك such as كودايين هذا بيسبب إدمان ممنوع، ثم ممنوع تصرفه بدون وصفة طبية، ولازم همتين تحقق مع المريض وتتأكد من التاريخ تبع الوصفة الطبية. النوع الثاني اللي هو النون ناركوتيك هذا ما بيسبب إدمان، يعني هو بينه نسبة إدمان بس مو عالية. واضح؟ ما بيصير نعطي الدراي كوف للفئات الآتية اللي هي الحوامل والربو والبلغم. واضح؟ ممنوع نصرفه إلهم. بالنسبة للحوامل بيصير نصرف لهم النون ناركوتيك لكن بحذر. هذا السؤال يلي سمعتوه هسه هو الويت كوف أو الكحة الرطبة. هذه تكون مصحوبة ببلغم عديم اللون وهمتين أكو خرخشة في الصدر، سببها فيروسي أو تحسسي همتين. طيب وإذا كان هذا البلغم أخضر على صفار أو أخضر، هنا يحتاج البيشنت لمضاد حيوي. ليش؟ لأن اللي سببت لي هذا البلغم هي بكتيريا. طيب وإذا كان البلغم مصحوب بدم، هذا ريفرال مباشر للدكتور. واضح؟ لازم يحتاج إلى تشخيص من الدكتور. الميكانيزم تبع هذه الإدراجات إنه تذوب البلغم وتسويه بصورة سائلة وتطرده إلى خارج الجسم. من علاجاتها هي السلفوتين. بيصير نصرفه للمرأة الحامل، لكن ما بيصير نصرفه للأشخاص يلي عندهم قرحة في المعدة، لأنه أنا قلت إنه هذه العلاجات حتذوب الميكوزا أو المادة المخاطية يلي موجودة، فمن راح ناخذها أورالي عن طريق الفم وراح تدخل للمعدة، راح تبلش تآكل بالطبقة المخاطية يلي موجودة في المعدة. واضح؟ لذلك غير موفق اختياره للأصحاب اللي عندهم قرحة في المعدة. نشربه 3 مرات ملعقة طعام. واضح؟ وهمتين لازم ننتبه انه نستخدمه بحذر للبيشنت يلي عندهم سكري، لانه يحتوي على كمية شجر مو قليلة، لذلك نصرفه بحذر إلهم. في بعض الأحيان إذا كانت كمية البلغم كبيرة جدا راح نضطر نستخدم المقشعات. هذه المقشعات عبارة عن دراج، الميكانيزم مالتها انه تطرد البلغم. انتبه، تطرد البلغم. تبلش هذه الدراجات تركض وراء البلغم وتطرده من الممرات الهوائية وتنظفها منه، يعني مو تذوبه، لا تطرده. واضح؟ هاي ننطيها إذا كانت كمية البلغم كبيرة جدا. شراب المقشعات بيهم أكثر من مادة. يعني شنو؟ يعني نلقى مقشع وبينه موسع قصبات، نلقى مقشع وبينه مضاد هستامين، هذا مفيد لأصحاب التحسس يلي عندهم بلغم وعندهم تحسس، فنقدر ننطيهم إياه. نلقى مقشع وبينه مزيل احتقان، هذا كلش مفيد لأصحاب اللي عندهم احتقان وعندهم بلغم، راح يزيلوا من عندهم. واضح؟ هماتين عندي مجموعة علاجية ثانية اللي هي حب الماس. هذه المجموعة مال دراج تكون للحلق، طعمها كلش طيب مثل الحلويات. هذه حتقلل السعال. طيب كيف؟ هذه الحبوب من ناكلها تكون بها مواد مثل العسل، الجليسرين، وهماتين الليمون، تغلف الغشاء المخاطي للبلعوم فتهدئ التهيج وتقلل الالتهاب فيقل السعال. واضح؟ إلى هنا انتهت المحاضرة لهذا اليوم، يا رب كانت واضحة، وحتلقون كميات معلومات أكثر داخل قناة التليجرام اللي معرفها ثبتوا أول تعليق، وهماتين موجودة أسئلة بالقناة يا ريت تحلوها.